البنت المعاقه دي لما تيجي تدخل اسانسير البنات دول بيمنعوها، وبقول لها اكيد مش له هتركب معانا، وبيفضلوا يتريقوا عليها وبياخدوا منها العلبه اللي فيها الفار وبيفتحوها وبيقولوا لها ده في شبه منك، والبنت بتقول لها هات الفار بتاعي، بس لما بتلاقي صاحبه السكن جايه بيرموا لها الفار وبتقول لهم كويس انك اتعرفتوا على بعض، والبنت ما بترضاش تقول لها اللي حصل، وبعد ما بتمشي ما برضوش برضه يطلعوها على الاسانسير معاهم، وبعد ما بيطلعوا بيلاقي صاحبه السكن عماله تنضف في الاوضه وبتقول لهم بنت عم هتيجي تسكن معاكم، وبيكونوا متضايقين، وبتطلع البنت اللي هانوا فيها وبتقول لها سرير رجلي تحت، وبعد ما بتمشي بترمي لها حاجاتها فوق وبتقول لها ده سريري، وتاني يوم لما بتروح تاكل بتدور على علبه الاكل بتاعهم مش بتلاقيها، وبتقول لها فين علبه الاكل بتاعي، وبتقول لها فوق اهي، وبتكون متضايقه عشان عامله كده عشان ما تاكلش، وبتقول لها انتوا وديتوا الكتب بتاعي فين، وبتقول لها فوق برضه، وبتزعلها وبتقول لها ممكن اسكت على اي حاجه الا دي، انا عندي امتحان بكره، وبتقول لها ماليش دعوه وبتمشي، وبعد كده لما بتكون قاعده بتذاكر بيكونوا مشغلين موسيقى وبيهزروا بصوت عالي، وبتقول لهم وطي الصوت عشان مش عارفه اذاكر، وبتقول لها حاضر وبتعلي الصوت، والبنت بتكون متضايقه وبتحاول تنام، وبعد شويه بياخدوها على الحمام وبيقولوا لها انت هتنامي هنا عشان عندنا حفله، وبتقول لهم انتوا بتقولوا ايه، وبتقول لها ده اللي عندنا، وبتقول لهم طب هاتوا الكتب بتاعتي، وبيقولوا لها لا،